مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد ووصفه جديده. سمحوا لي بزاف على هذا الغياب الطويل، كانت عندي شي ظروف، سمحوا لي بزاف. انا رجعت دابا وجبت لكم حليوه دوازتين. هذه الوصفه كانت قديمه كيديروها والدينا وجدودنا، كنا كنديروها في المناسبات الاعياد. اليوم جبتها لكم بشكل جديد، اتبعوا معايا ان شاء الله الطريقه. وعندنا المقادير، بسم الله على بركه الله. عندنا البيض، انا غندير هنا المقادير، غندير ديال 2 عجنات في عجنه، وانتم الا بغيتو ديروا غير النص الاختيار كيكون لكم. عندنا 8 البيضات، الا بغينا نديروا عجنه وحده كنديروا 4. عندنا 2 خمارات، الا بغينا نديروا غير عجنه وحده كنديروا غير وحده. عندنا الكاكاو باش كنلونوا الطبقه اللي كتكون في الوسط. عندنا الزيت وعندنا سنيده. دابا غنبداو بسم الله. نقصوا البيض هو الاول، كنخدموا البيض مزيان في القصريه. ضروري غتكونوا عارفين الطريقه ديال الحلوه، كانوا كيديروها الناس في زمان، كانوا كيديروها الطريقه ديالو، كيخدموا البيض هو الاول مزيان مع سنيده حتى كيخدموا البيض، عاد كنضيفوا ليه الزيت. دابا هادو 2 عجنات في عجنه، واللي بغى يدير عجنه واحده كيدير نص من هادشي اللي كندير انا كامل، كيدير النص ديالو. نديرو كاس ديال سنيده، كاس العنبه باش كنعبرو من طبيعه الحال. في عجنه واحده كنديرو كاس، وبجوج عجنات كنديرو 2 كيسان. دابا كنخدموا البيض مع سنيده مزيان. هذه الحلوه كانوا كيديروها الناس قبل، كيديروا طبقه بيضاء، طبقه كحله، وطبقه واحده اخرى بيضاء. انا دابا غنديرها بشكل جديد، غنديرها بشكل برول. تبعوا معايا حتى الاخير. كما خدمت البيض مزيان حتى ولات الدروه طالعه فيه كما كتشوفوا، حتى ما بقاتش السنيده كنحس بها كاينه لتحت، كتذوب مزيان. دابا كنزيدو الزيت، كنديرو حتى هو 2 كيسان ديال الزيت. الكاس طبعا كنعبرو بالعنبه، الكاس الاول، وهذا الكاس الثاني. كنخلطو حتى الزيت حتى هي مزيان حتى كتجانس لينا مع الخليط. عاد كنديرو الفاني. انا الفاني دابا غير نسيتها ما جبتهاش، مشى الحال ما باقيش لقيتها. ولا كديروا حتى سميتو عليه، كديروا النكهه ديال الليمون، مع الليمون مع الشكلاط كيعطي واحد المذاق زوين. ملي كنديروا الزيت كتبدا تختار لينا هذا الخليط، كيبدا يتقاد كما كتشوفوا معايا. صافي دغيا تتخلط لنا الزيت مع الخليط كيتجانس. كنبداو نديرو الدقيق حسب الخليط، كنغربلو مزيان. انا هذا راه عندي مغربل. دابا غنقول لكم شحال من كاس على حسب الناس كيبغيو شحال. انا هنا دايره 4 الكيسان ديال العنبه مغربلين، غنشوف شحال غتفيد ليا. نضيف بشويه بعدا في الاول، كنخلط مزيان. هاد 4 كيسان نشوف واش غيكفيني هادشي. ندير خمارات 2،
كندير خماره ديال 2 فوق الدقيق. وكنخلط الخليط مزيان. هنا عندي 4 كؤوس ديال الدقيق، ديال كيسان العنبه ديال الدقيق، درتهم كاملين. باقي خاصني الدقيق غنزيد مازال، نشوف شحال. غنخلط غير هكا بصباعي، كندلكش العجينه مزيان، غير هكا بصباعي باش نشوف القياس شحال. وقف. دابا درت 4 كيسان هنايا، باقي هنايا عندي 3 اخرين غنزيد نشوف شحال. خلط مزيان. باقي خاصني الدقيق غنزيد مازال. دابا درت 7 كيسان وباقي خاصني الدقيق مازال. خويا هذا كاس الثامن، نغرب له حتى هو نشوف. كنظن بلي هذا غيكفيني. كنبدا 8 كيسان اللي درت دابا. كنبدا نجمع العجين كما كتشوفوا معايا. نجمع العجين مزيان، نزيد واحد شويه ديال الدقيق. هذا كاس الثامن، نزيد غير النص ديالو حتى نشوف. باش نجمع صافي. دابا عندنا 8 الكيسان ونص. كنجمع دابا العجين غير بهذا الشيء، وغنتلاقى معكم باش نوريكم الشكل والقوام ديالو كيفاش كيكون. كما كتشوفوا معايا البنات، هاني جمعت العجين. عجينه رطبه مزيان، وها ما كتلصقش في اليد، رطبه. غنخليوها رطبه شويه باش تجينا الحلوه طريه. دابا كنقسموها على جوج، نقطعوها على جوج باش نديرو النص فيه الكاكاو نلونو، والنص كيبقى بيض. نقطعوها هكا على جوج، كنقطعو بشكل متساوي. بهذا النص غنخليوه هكا ديال، وهذا النص غنديرو فيه الكاكاو. وباش ما تنشفش لينا العجين نديرو فيها الكاكاو. كنديرو 2 معالق ديال الكاكاو، كنغربلهم حيت الكاكاو كيكون شويه الاولى، مع الثانيه كيكون
فيه داك الحبيبات خصنا نغربلوه. كما كتشوفوا معايا دابا كنضيف له شويه ديال الزيت كنخلطو به باش ما كينشفش لينا العجين، باش تبقى بالقوام ديالها. الا زدنا هاد الكاكاو ناشف مع العجين هكا غينشف لينا العجين. نخلطوه بالزيت مزيان. دابا كنديرو فيه العجين في هذا الخليط ونحاولوا نبقاو نخلطوه بشويه باش ما يوصلش لينا العجين الاخر، ونقدروا نحيدوه من التما ونعجنو براحتنا. كنبقاو بشويه هكا كيدخل لينا اللون في العجين، كيتجانس لينا الخليط مزيان كما كتشوفوا معايا. هكا كنجمعوها حتى كيتجانس لينا الخليط. نتوما على حسب اللون اللي بغيتي، ما بغيتوش كحله مزيان ما كتكثروش الشوكولا، كديروا معلقه. بغيتوها كحله اللون ديالها كيجي كحل كديروا 2 معالق. دابا البنات من بعد ما خلطت هاد سميتو مزيان جانس ليا الخليط ولا كله كحل لون واحد. من بعد ما جمعته مزيان وخدمته مزيان حتى جانس ليا الخليط، دابا كنعملو خويره هكذا باش نقدر نقطعو على 2. بنقطع هادي على 2 ونقطع البيضه حتى هي على 2 على حسب. دابا انا ما عنديش بلاصه العمل ما عنديش كبيره باش نطلقها مره واحده، ونقطعها على 2 باش نديرها على 2 مرات تخدموها كلها مره واحده كما كتشوفوا معايا. كنقطعوها متساويه، نقطعو البيضه ونقطعو الكحله حتى هي. كنعملو هكا 4 كويرات. هادي كتبان ليا زايده شويه على الاخرى نقص منها باش نزيدها في هادي. دابا غنحيد هاد 2 نحيدهم باش نغطيهم بلاستيك سلوفان غذائي، ونخلي هادو باش نخدمهم ب2. نحيد هادو هنا ونغطيهم باش ما تنشفش ليا العجين. خليهم قبل ما نخدم هادو ونرجع ليهم. كنديرو لها دقيق لا والو حيت العجين فيها الزيت فيها كلشي تطلق لينا ساهل. نخدمها مزيان نطلقها شويه، نحاول نديرها على شكل مربع باش تجينا مقاده. هكا نحاول نقادها بيديا باش تجي شكل مستطيل.
البيضه هكا ونعاود نطلق هذه حتى هي نطلقها بنفس الشكل ونحاول نديرها قد الاولى قد الثانيه باش نبغي نحطها فوق منها. تجيني قياس واحد. اللي بغى يدير 3 طبقات كيفاش كانوا كيديروا ليها الناس قبل، كيدير 3 مثلا، كديري 2 بيضين ووحده كحله. كندير الطبقه هكا ندير فوق منها الاخرى اللي كحله وكندير فوق منها الاخرى اللي بيضاء وكنطلقهم كلهم بحال هكا واخا نخليهم غير مسرحين وكطيب بحال هكا مسرحه. اما هذه اللي بغيت ندير انا كنديرها بحال هكا، نحاول نديرها قد اختها قاده من هنا قادها كما كتشوفوا معايا. نعاود نحاول نقادها حتى من هنا باش نجيبها حتى هي نعرف نخدم هاكا. قادت الجناب كلشي بحال هكا. دابا عاد نبدا نطلق المدلك. كندير هنايا 2 طبقات. الا بغيت نديرها مستطيله نقدر نقطعها مربعات صغار. كندير 3 طبقات ملي كطيب كندخلها الفران. ملي كطيب كنخرجها ونزينها بالكوفيتير، ندهنها بشويه الكوفيتير كنزينها بالكوك. هذه بغيت نديرها انا بشكل مختلف بشكل جديد. كنبقى نسرحها بحال هكا، نسرحها مزيان باش نديرها رول. نحاول نسرحها مستطيله. نحاول نقاد ديما كنبقى نسرح ونحاول نقاد الشكل ديالنا باش كيجينا مستطيل ومقاد من الجوانب كاملين. والعرض ديالها كندير على حسب الطاوه اللي عندنا. من الاحسن ما تكونش طويله بزاف باش ما تهرسش في العرض، ما نعرضهاش بزاف باش ما تهرسش لينا. دابا كما كتشوفوا معايا طلقتها وقادتها مزيان باش تجي متساويه قاده حتى من الجناب. كما كتشوفوا دابا معايا هكا. العجينه كتكون رطبه دغيا كتمشي واخا غير بيديه اللي ما عندوش المدلك يقدر يخدمها غير بيديه دغيا كتمشي العجينه. كما كتشوفوا معايا كنخليو على هذا السمك هكا، هذا السمك هذا باش هكا نبداو كنروليوها. نبدا من هذا القنت هذا كندوز بسم الله بحال هكا ندير الرول هكا في القياس لان مازال غادي تنفخ مع فيها الخميره غتغلظ مازال شويه على هذا القياس وعلى حسب الحبات قداش بغيتوهم نتوما. كنقطع بالقطاعه ونحاول نسد هاد البلاصه هكا مزيان. هاد لتحت نحاول نسدو مزيان بحال هكا باش ما تحلش ليا الحلوه. ونرو ليها هكا، نديرو ليها نقادها مزيان. صافي وكنحطها حتى نستفها في الطاوه. نعاود اخرى بنفس الشكل هكا نعاود نديرولي صافي. هاد القياس بركه هكا
يجمع مزيان. قدامي الجوانب من الوسط باش يمشي لنا الشكل مقاد، وكنحطها داخل. دابا هذه الاخرى خصنا نبدا من هنا باش ما تجينيش هذا العيب هذا، ما يبقاش ليا في الحلوى. نشد من هذا الطرف هذا وندير الرول هكا. صافي، كنستمر على هذه الطريقه حتى كنكمل العجين كامله، وترجعوا باش تشوفوا معايا الشكل ديالها وكيفاش غنطيبوها في الفران ونكملوا معكم. دابا البنات باش نبغيو ندخلهم الفران، بغي نحطهم في الطاوه ديال الفران، كنشوف هاد البلاصه اللي جمعت هي ديما اللي كتكون لتحت، كنحط عليها الحلوى بحال هادي. دابا من بعد ما قديتها غنهزها بحال هكا، هاد البلاصه هادي هي اللي غنديرها لتحت بحال هكا، ونقادها مزيان في اللاطه، نحطهم كاملين هكا. هكا كنستفهم كاملين بحال هكا، قادتهم باش يجيو متساويين، نستفهم كاملين. من بعد ما كنكمل العجين كندخلهم للفران، كنديرهم على عافيه مهيله باش ما تفرقعش ليا الحلوه ويخسر ليا الشكل ديالها، ونعاودو نرجعو معكم نشوفو التزيين والشكل ديالها النهائي ان شاء الله. دابا البنات غنكملوا الشكل النهائي ديال الفينيسيون ديال هاد الحلوه. كما شفتوا معايا هذا السلوفان انا فرشته هنا لتحت لاننا غنديروا الشكلاط باش الا تسقط لينا كيرجع نعاودو نستعملوه. شديت انا الشبكه ديال الثلاجه اللي بتدخل الثلاجه، نتوما ديروا اي شبكه عندكم ولا اي حاجه تقدر تصفى منها الشكلاط تقدروا ديروها. حطيتها باش نحط فوق هذاك الرولو نخوي عليه الشكلاط. هذا الشكلاط ديالنا من بعد ما ذوبته على حسب نوعيه الشكلاط اللي عندكم. كاين شكلاط اللي كيكون خاطر كتزيدي فيه شويه الزيت حتى كيولي سائل بحال هكا، ويقدر ينزل مع الجناب ديال الرولو. تزيدي فيه قياس الزيت تشوفي بهذا السمك هذا كيسيل دغيا. ذوبنا في حمام مريم كنزيدو عليه كاوكاو مهرمش. انا هذا كاوكاو هرمشته غير بالمدلك، نتوما تقدروا تهرمشوه في الموينكس ولا اللي يعجبكم. كنزيدو عليه كنخلط مزيان، نخلط الشكلاط مع الكاوكاو. كما كتشوفوا معايا هو تخلط. دابا انا هذا كيبان ليا قاصح شويه، غنزيد فيه شويه ديال الزيت باش يولي دغيا كيهبط. غير شويه نحركو مزيان. دابا الشكلاط راه باقي سخون دغيا غيتخلط ليا مع هذا الزيت. نزيد واحد شويه ديال الكاوكاو بحال هكا. دابا ها هو مزيان. دابا مزيان كناخذوا الروليات ديالنا نحطهم فوق الشبكه، كنديروا واحد بعيد من الاخر باش يدخل الجناب حتى هما. كنبداو نخويو عليهم بحال هكا حتى كينزل كما كتشوفوا معايا. داكشي اللي هبط غنقدروا نعاودو نردوه للثلاجه حتى كيجمد ونعاودو نستعملوه، ما غيضيعش لينا.
كيجي الشكل ديالها زوين وحتى المذاق كيجي زوين. كتغطى كامله بالشكلاط. دابا من بعد ما غطيناهم كاملين بالشكلاط بحال هكا غندخلوهم للثلاجه ونخليهم حتى ينشف عليهم الشكلاط مزيان ونقطعوهم القياس اللي بغينا، وديك الساعات غنرجعوا معكم باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. دابا البنات هذه هي الحلوه ديالنا ملي كيبرد لها الشكلاط مزيان ما كيبقاش كيبرد مزيان وكيتقاد. كنشدوه هكا كنحطوه على قراده. كيخصنا موس منشار بحال هذا، خصو يكون منشار باش يقطع علينا مزيان باش ما تهرسش. وكنقطعوها بشويه على القياس اللي بغينا، بشويه كنبقاو هكا كنقطعوها باش كتجي التقطيعه مقاده وما كتهرسش لينا الحلوه. كما كتشوفوا معايا هكا كتجي مزوقه من الداخل وكيجي الشكل ديالها زوين وكتجي بنينه. غتشوفوا معايا الشكل الطبق النهائي كيفاش كيكون ان شاء الله. وهكذا البنات كنكونوا وصلنا للشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. كيجي الشكل ديالها بحال هكا من الداخل كتجي هكا وكتجي مغطيه بالشكلاط. الشكل ديالها كيجي زوين بزاف وحتى المذاق كيجي هائل. كتجي هشيشه ورطبه كتجي بنينه مع المذاق ديال الكاوكاو والشكلاط. كيجي فيه واحد المذاق رائع. الا جربتوها ما غاديش تندموا عليها. كتعطينا كميه كثيره ودغيا كتوجد بالنسبه الا كانوا عندنا الضياف ولا مناسبه دغيا كنوجدوها وبالصحه والراحه. كنبغي نشكر كاع البنات اللي دخلوا عندي للقناه. كنقول لهم ما تنسونيش من لي لايك. كاع اللي دخلوا شافوا الفيديو ديالي ما ينسانيش من لي لايك والتعاليق ديالكم الزوينه وخليوا لي ابوني وما تنسوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد ديالي وبالصحه والراحه.